السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غنشارك معكم الفطور ديالي ديال اليوم. اول حاجة عندي هنايا الحسوه ديال الزرع اللي بالبسيبسه وتيميجه وزيت الزيتون، هي ديال البنات ديال الشعير. وعندي هنايا المهم بريريت ديال اتاي، راكم عارفين ضروري بريريت تاع اتاي. حطيت هنا كويسات ديال الماء. عندي هنايا التمر، وعندي هنايا شوية ديال الزعلوك، وعندي هنايا هاد les baguettes اللي عمرتهم. بالنسبة للعجين ديالهم البنات راه سهلة بزاف، غير بالدقيق وجمعتهم بالماء دافي، شوية ديال الخميره، ودرت الزعتر والملح فقط لا غير. كيجيو رطبين رطبين هما هادو. عمرتهم الحشوه، نتوما لكم الاختيار في الحشوه. ان شاء الله غادي نحط المقادير ديالهم في القناة الثانية مطبخ ام سلمى، غادي نحطهم فيهم، غادي نحط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف. وعندي هنايا بيتزات. بالنسبة لهاد البيتزا البنات درت غير la sauce مع الفرماج، لانني ما ضفتش الفلفله وما ضفتش فيها كاي الزيتون، ما كياكلوش الدراري داكشي علاش صافي اضطريت انني كاع ما نديرهم بالمرة. ودرت هنا الزعتر كيف كتشوفوا. عندي هنايا خبيزات ديال الدار. المهم البنات هذا هو الفطور ديالي. نتمنى ان شاء الله ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.